صباح الخير حبايب قلبي. طبعا إلى هنا تنتهي رحلتنا وهذا البرنامج، برنامج ال Hangout. طبعا أنا أعتذر من كل اللي عرفتهم بهذا البرنامج، وأعتذر إذا فد يوم ضوجت شخص بهذا البرنامج، أقول لهم أنا أعتذر منكم وآسف إذا فد يوم غلطت بحق كل شخص. هذا البرنامج شوفوا هذا حتى حسابي أغلقته، ماكو مغلق، أعتذر من الكل شخص عرفني، فاعذروني من كل شيء. وطبعا أكيد أكو بعض الناس زعلت علي، وأكيد بعض الناس تقول أنت ما اعترضتنا وكذا. لا يا حبايب قلبي، أنا شاهد أنتم كلكم على راسي، صغيركم وكبيركم وحتى اللي بسرركم، ما عندي فرق بين هذا وبين هذا. فاللي أترجى منكم إن تسامحوني وتتركون، اتركوني فترة، لأن ما أقدر أبقى بهذا البرنامج. تعذروني والله عندي ظروف وعندي مشاكل هواي. آسف غوالي، باي.